تصنت، كاين السجن المباشر وكاين السجن غير مباشر، وانا نشرح لك علاش. السجن المباشر هو انك راك في الحبس، واحد شدوه دخلوه للحبس، واكل شارب ناعس ما كيخممش، المهم راه في السجن. والسجن الغير مباشر هو اللي غنشرح لك دابا وغتسمعني مزيان. نطلب منك هو تبارطاجي المعلومة ودير like وتعطيني رايك. السجن الغير مباشر هو الضغوطات ديال الحياة، خصك تخلص الماء، خصك تخلص الضوء، خصك تخلص الكرا، خصك تعمر البوطه، خصك تشري الطحين، خصك تشري الزيت، خصك تجاري الحياة ديال الضغوطات ديال الحياة، وهذا هو السجن الغير مباشر. ولكن كتخدم 20 عام 30 عام ما كتلحق السكن، تنظيم كاس العالم، تنظيم كاس افريقيا، المغرب غادي في الازدهار، ولكن الشعب راه مردوم. واش تخدم 20 عام في واحد البلاد ما تلحقش حتى فين تسكن، تقبر الحياة كيف ما كيقولوا، قبر الحياة، تهنى ما يدقش عليك في راس الشهر مول الكرا ويقول لك خلصني في كراتي ولا خرج عليا لبرا. فهمت الاخوان شنو بغيت نقصد؟ وهذا هو السجن الغير مباشر، هي الضغوطات الحياة برا. تبارك الله عليكم، peace.